السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى أهله وأصحابه أجمعين. أحبائي، ما تنسوش اللايك والاشتراك والضغط على الجرس. الموضوع تاع اليوم هو كما المواضيع السابقة، إن شاء الله يا ربي يكون فيه الشرح سهل وبسيط ويكون مفهوم إن شاء الله يا ربي، ألا وهو لي زومبرازور. الوغ لي زومبرازور هي هذيك لا سيرفاس اللي نشوفوها في لي كوتي تاع لي بورت و تاع لي فونيتر. و لي زومبرازور ينحسبوا اون متر كاري بيان سور. ملي نبغوا نحسبوا لي زوندوي اون سيمون ولا او بلاطر سور مور. وكذلك في لا بينتور انتيريور ولا اكستيريور. المهم دوك نوريكم دروك لي زومبرازور. هو هذا بورت انتيريور، هادو هما لي زومبرازور تاعنا. هادو لي زومبرازور راهم يجيو كاع في هادو. هذا راكم تشوفوا هنا، هذا ليبيسير شويه قليل لخاطر راه في الميور دو سيباراسيون تاع الديس، بوكسا هذا يجي شويه قليل. باغ كونطخ في ليكستيريور يجي شويه كبير في لو فونيتر لخاطر الميور تاع 30. هذه كذلك نافذه فونيتر. ها هما لي زومبرازور في لي كات كوتي، ها هما لي زومبرازور. هادو هما، هادي لا سيرفاس اللي تنحسب اون متر كاري. نديرو بيريمتر تاع لا فونيتر كاع كيما دار فوا هادي لا ديستانس. هادي تبغوا تحسبوهم البلان داركتيكتور، اي تجبدوا البلان تتبعوا فقط لي زوفرتور بويسكو راكم تحسبوا في لي زومبرازور. اذا نحكموا بلان داركتيكتور نركزوا فقط على لي زوفرتور. شاك اوفرتور لي ديمونسيون نتاعها. اروح نجبدوا مثلا بلان مع بعض نشوفوا. بلان داركتيكتور، ها هما لي فونيتر تاعنا. هذه فونيتر ها هنا بيان ديطايي، فيها 1 متر 20 على 1 متر 50. كذلك هذا البورت ورانا نشوفوا فيه راه في المور تاع 30. وكاين كذلك الانتيريور مور دو سيباراسيون. المهم في البلان داركتيكتور توخروا كاع لي زوفرتور تحوسوا عليهم وتحسبوا لي زومبرازور هذيك لا سيرفاس تاع لي زومبرازور تاعهم. كذلك هذا بلان دو فاساد كذلك يعاون. تقدروا تجبدوا لو نومبر تاع لي زوفرتور من بلان دو فاساد. اذا قلنا تقدروا تحسبوهم من بلان داركتيكتور كيما تقدروا تحسبوهم سور شونتيي. وانا تبان لي الشونتيي خير باسكو غادي في الشونتيي 100% ديروا لي ديمونسيون ريال، خاصه في الارتفاع تاع لي زوفرتور. خاطرات الاغلبيه ما نلقوهاش في البلان داركتيكتور، ما نلقوش لا هوتور تاع لوفرتور. اذا سور شونتيي تبان لنا اكثر. وصدقوني هذيك لا كونتيتي تاع لي زوندوي ولا بينتور عندها قيمه كبيره، على خاطر كثير ما يعطوهاش قيمه ويقولوا معليش ماشي حاجه كبيره. والواحد بالتجربه يتعلم ويبانوا له بزاف صوالح. كيما انا في البدايه تاع العمل تاعي كنت نخدم في مؤسسه كبيره هنا ومعروفه في سيدي بالعباس، بصح كنت عاد ما نعرفش الصح تاع ربي الله غالب. كنت عاد بشي متعلمه مليح، عمري ما خدمت، ما نعرف شونتي، ما نعرف والو. اي البروجي الاول اللي عطاوه لي، عطاوني بروجي كبير لوكس، يعني عاقل عطاوني لوكس اونيتي ريبوبليكان دو سيكوريتي. هذا اللي كنت على بوليس، هذاك اللي جاي في لا روكاد اون فاس سونال غاز. هي بصح زيرت روحي وركزت في خدمتي. كنت نسقسي بزاف، حاجه اللي ما نعرفهاش نسقسي عليها. والحق تاع ربي تاني المسؤولين كانوا ناس ملاح ويعاونوا، زعما ما كانوش غابنين، لا كانوا يعاونونا غايه. راني عاقله كي وصلنا لو بينتور خدمت لاتاشمون تاعي نورمال، بينتور سور مور سو بلافون ودرت لا ستياسيون. كي دخلت عند الشيف تكنيك تاعي وقعدت نفيريفي انا وياه، الله يذكره بخير الشيف تكنيك، قعدنا نفيريفو انا وياه ارتيكل ابار ارتيكل، فيريفيت انا وياه ديك لاتاشمون ديك لا ستياسيون. كي وصلنا لو بينتور قال لي تري بيان، وقال لي اني عاقله، قال لي يا درا دخلتي لي زومبرازور. قلت له شنو هما هادو لي زومبرازور، ما نعرفهمش. مسكين ناض من بيروه واتجه لمجد الثقه وقال لي، قاعد يفهم فيا، قال لي هادو هما لي زومبرازور.
قاعد يفهم فيا مسكين الله يحفظه ان شاء الله والله يذكره بخير. هي راني عاقله مليح مليح، قلت له يا حي هذه لا سيرفاس صغيره بزاف زعما شا غادي تاكل شا غادي تدي. هي قال لي صح نحسبوا مع بعض في البلان. هي جبدنا لي بلون قعدنا نحسبوا في لي زومبرازور. راني عاقله مليح على ذاك النهار. هي كي كملنا الحساب تاعنا ضربنا هذيك لا كونتيتي اللي لقيناها في السعر اللي عندنا في المارشي. والله العظيم صدقوني نخلعت لقيت مبلغ محتبر. اي انا قلت له صحيت على المعلومات اللي عطيتهم لي وحشمت وقلت له رانا نتعلموا. نيلتها تما ونيلتها. قلت له راه صحيت الله يخلف عليك على دي المعلومه الجديده اللي عطيتها لي. كما قلت لكم الواحد بالوقت يتعلم. راني وجدت لكم هنا واحد المثال صغير غير باش المعلومه توصلكم غايه. باغ اكزومبل بروجي تاع 200 لوجمون اف 3 كاع اف 3 عندنا فونيتر 1 على 1.40 فوا 3 في اللوجمون وحده عندنا 3 فونيتر فوا 200 اللي هي 200 لوجمون. نومبر دو لوجمون نومبر دو فونيتر لي ديمونسيون تاع لي فونيتر هادو. اذا قلنا هادي 200 لوجمون 3 فونيتر 1.40 لي ديمونسيون تاع لا فونيتر. هادي لقيت 3120 متر لينيير. هادي منين جبتها 3120 متر لينيير؟ جبتها من لا بيريفيريك تاع هادي التاقه فيها 1.20. ها مثال دير 1.20 بلس 1.20 بلس 1.40 بلس 1.40 بيريفيريك. سنة نكبر لكم الكتبه باش تبان لكم. اي تلقى 520 متر لينيير. هادي تضربها فوا 3 فونيتر. هادي فوا لوجمون فوا 200 لوجمون. نكبرهم باش تبان لكم آية. ها هي 3120 متر لينيير. ها هي 3120 متر لينيير فوا 0.16. هادي 0.16 من جبتها 0.16 الميور تاع 30 تقلع منها الكادر تاع 14 تخرج لك 0.16. هي عندنا 499.20 متر كاري. هاي قلنا هادي لا كونتيتي تضربوها فوا 0.16 متر لينيير فوا هذاك 0.16 تلقاو 499.20 متر كاري. نشوفوا دروك عندنا اوندوي اون سيمون ولا اوندوي او بلاطر سا ديبو على لوندوي اللي عندكم في المارشي. عندنا نديرو هذيك لا سيرفاس اللي لقيناها 499.20 متر كاري فوا 400 دينار. في المارشي باغ اكزومبل عندنا 400 دينار راها لوندوي اون سيمون. قد يكون اكثر قد يكون ناقص. المهم حنا درت مثال على 400 دينار لقيت 199,680 دينار. هذه بالنسبه لوندوي اون سيمون. بالنسبه لا بانتور كذلك هذيك لا سيرفاس 499.20 متر كاري فوا 200 دينار. كذلك هنا هذا بخي بروفيزوار درته من عندي سا ديبون نتوما في المارشي شي عندكم. لقيت مبلغ تاع 99,840 دينار. اذا الان توتال 1 بلس 2 est égal 299,520 دينار. هذه بالنسبه لهادو لي فونيتر. اذا نشوفوا هادو لي زومبرازيور شالهم بهم المبلغ. هادو غير لي فونيتر. كاين عندنا كذلك في هذه 200 لوجمون فيهم دي بورت انتيريور فيهم لي فازيستا فيهم لي بورت فونيتر فيهم. المهم هذا مثال صغير. اذا متابعيني الاعزاء كي تحسبوا لي زوندوي سور مور بلاطر ولا سيمون ولا اوندوي اكستيريور ولا بانتور سور مور سيمون ولا بلاطر ولا اوندوي اكستيريور نوصيكم ما تنسوش لي زومبرازيور. اذا هذا هو الفيديو نتاع اليوم. نتمنى يكون مفهوم وكما عودتكم دائما الشرح يكون بسيط. اذا مع السلامه في الفيديو المقبل ان شاء الله.